السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المهندس المعماري. اليوم نسيو نهضر لكم شوية على ملعب براقي أو ملعب نيلسون مانديلا. ملعب براقي جاي كيما تعرفوا في براقي، ماشي جاي بعيد بزاف على الواد تاع الحراش. هاو الملعب هنايا، واد تاع الحراش، ها هذا واد الحراش، هذا قاع راهم يخدمو فيه. هاد المنطقة قاع تخدمت، مازالهم معاها mais تخدمت هذه قاع، l'espace هذا قاع تخدم. ما يهمناش، حنا نهضرو على براقي. هذا هو الملعب تاع براقي. نبداو في المداخل. كاين المدخل هذا ما عجبنيش، هذا جاي مع la rocade تاع بن عكنون. هذه تاع بن عكنون، طلع لبن عكنون، تهبط للدار البيضاء، جاية الدخلة شوية صعيبة هنا، surtout هنايا الهبطة، الدخلة شوية صعيبة والخرجة صعيبة. ان شاء الله برك يديروها كي entrée service ولا عفسة. هذه مخدموها، les photos هادو تاع جوجل مقدم شوية. وكاين الدخلات اللي من الفوق، كاين هذا الخلوطة هذه parce que يتلاقاو هنا deux axes. هذه الطريق هنا تدي الحراش، وهذه تكمل تروح للبراقي. ومن بعد كاينة الدخلات منها، كاين ثلاثة واقيلا ولا أربعة. كاينة هذه الدخلة هذه تاع les véhicules، تستاسيوني في ال parking، ومن بعد تخرج من ال parking تروح لل stade. ال stade فيه زوج دخلات، l'esplanade هذيك الكبيرة فيها هذه la rampe وهذه la rampe. وهنايا ثاني كاينة دخلة منا، دخلة تدخل منها parking. هادو قاع تنحاوه، هادو اللي راكم تشوفو فيهم la base de vie هادي قاع تنحات. كاين parking هذا كبير طويل، وكاين deux parkings. النقطة السلبية أنا كاينة حاجة ثاني، كاين هنا ودارو rond-point، rond-point هذاك نقطة سلبية parce que ما داروش في les normes هكذا. même جماعة قالولي صراو ثما des accidents، لازملو حل. وهذه هذا ثاني طريق جاي en parallèle، قبل ما تلقى الحيط تاع ستاد جاية طريق en parallèle، مليح انا باه تسير ال flux اللي يخرج واللي يدخل. واش ثاني منا كاينة دخلة VIP، ها باه تروبيريو روحكم. هذا ستاد الكبير وهذايا ستاد تاع التدريبات. ايه كاينة ملاحظة في ستاد تاع التدريبات، راكو تشوفو هذو هنايا دارو كشغل les collines، كشغل جبل صغير هكذا منا ومنا، باه كي تشوف منا من برا، كي تكون هنايا برا ما تقدرش تشوف ملعب تدريبات. دارو كشغل حاجز طبيعي، اسمها حاجز طبيعي، باه ما تقدرش تشوف التدريبات تاع les joueurs. وهذه الدخلة VIP والدخلة تاع الفرق، دخلات تلقاها petit rond-point. ومن بعد دارو une boucle هكذا، تجي منا par exemple هكذا، تجي منا تكاري ولا تدخل داخل ال car، تدخل لداخل normal، وتدور منا وتخرج هكذا، وتخرج منا وتعاود تخرج منين دخلت. هذه تاع اسمو les hélicoptères، الحوامات، داروها بلاصة ثاني bien positionnée، بعيدة و bien اسمها تقدر تروبيريها facilement. هذه الجهة اللي فيها الزجاج تاع ال VIP، وهذه الجهة normale تاع المدرجات الاخرين منا. هذو اللي راكو تشوف فيهم بويض، هذو c'est البوابات هنايا، تفاليدي ticket ولا تشري ticket وتدخل. هنا كاين trottoir، كاين barreautage، كاين زرب trottoir. واش تاني الحوايج المهمة؟ هذه كيف يعيطولها، نسيت، la zone هكذا تاع المتفرجين، مداروش فيها شجر، هذه قاع gazon، فيها طرق هكذا شغل jardin. هنا ثاني، وهذو الفوطوات نعاودو نقولها قدم تاع جوجل. voilà هذا واش عندي معلومات عليه. كاينة هذه، هذو c'est des exploitations agricoles، أراضي فلاحية. كاينة هاذي جبانة، الجبانة معناتها وكان تشوف تور تلقاه كامل خضرا الحالة، منا أراضي فلاحية منا أراضي فلاحية ومنا أراضي فلاحية، تسما ما يجيني حتى واحد. l'endroit مخير مليح، فهمتوني. منا المطار، هاي طريق المطار، 5 دقايق تكون في المطار. هاو المطار، هاو المطار، المطار الجديد. تخرج من المطار تجي direct لل stade. هاو المطار، تخرج منها تجي direct لل stade، 5 دقايق. ملعب جاي في مكان استراتيجي. station المترو راح يوصلولو station المترو، وين يديروها exacte والله ما على بالي، mais راح يكون مربوط ب station المترو. هكذا خوتي، يعطيكم الصحة.